الأب ده قتل عيلته كلها، وقال هو عمل كده عشان يدخلهم الجنة. في ديسمبر عام 1971 في بلدة ويستفيلد في نيوجيرسي كان في قصر كبير جدا، النور فيه شغال ليل نهار بقاله شهر كامل، ومن بره وانت ماشي جنبه تسمع صوت موسيقى الأرغن الكنائسية شغال على طول. الغريب مفيش أي حركة جوه البيت، محدش بيظهر في الشبابيك، محدش بيرد على التليفونات، كأن البيت ده خالي من السكان. الجيران بعد فترة لاحظوا إن النور بيطفي واحدة ورا واحدة، تقريبا كده اللمبات اتحرقت من تشغيلها ليل نهار. وفي نفس الوقت ده مدرسة التمثيل بتاعة البنت الكبيرة استغربت اختفائها كل الفترة دي من غير أي خبر، فقرروا يبلغوا الشرطة. الشرطة وصلت، خبطوا على الباب، محدش رد، لفوا حوالين البيت لحد ما لقوا شباك مفتوح في البدروم، دخلوا منه. ولما الشرطة وصلت للصالة الكبيرة انصدمت، لأن اللي شافوه وعرفوه وقتها كان صعب على أي نفس تتخيله. بس عشان نفهم اللي حصل لازم نرجع لورا. جون ليست راجل في منتصف الأربعينات، محاسب متدين جدا، بيروح الكنيسة كل يوم حد، بيدي دروس دين للأطفال، قائد فريق كشافة. الراجل ده في بيته أب صارم، نظام حديدي، وبره بيته كان صورة كاملة لراجل مثالي. بس الحقيقة بقى إن الراجل ده كان فيه برود غريب في الشخصية بتاعته، كانت بتخلي الناس تبعد عنه، عشان كده ما كانش عنده أصحاب. والبرود اللي في الشخصية دي دمر شغله، لأنه اتطرد من وظيفة ورا التانية، محدش كان بيستحمل يتعامل معاه. وفي سنة 1965 نقل عيلته يعيشوا في قصر فخم جدا من أغلى أحياء البلدة اللي هم عايشين فيها. السؤال اللي هيجي على دماغنا دلوقتي، جاب الفلوس بتاعة القصر دي منين؟ والإجابة هي كانت أمه اللي دفعت من فلوسها مقدم القصر ده للبنك، واتنقلت عشان تعيش معاهم. ساعتها كان وصل في آخر وظيفة له لمنصب نائب رئيس البنك، وكان بيسدد أقساط القصر ده للبنك في مواعيده. لكن في سنة 1971 اتطرد من الوظيفة دي بسبب البرود بتاعه، بس ما قالش لحد، لأنه كان خايف على صورته قدام الناس. فكان كل يوم الصبح يلبس بدلته عادي، يودع العيلة بتاعته ويخرج كأنه رايح الشغل، لكن في الحقيقة إنه كان بيروح محطة القطر، يفضل قاعد هناك بالساعات، يقرأ جرايد، يتصفح أي شيء. المهم كان بيرجع للبيت في ميعاد الرجوع بتاع البنك العادي. الراجل ده بدأت تتراكم عليه ديون، خاصة الديون بتاعت أقساط البيت، ورفض يطلب مساعدة من البنك، لأنه في نظره إنه لما ياخد مساعدة ده عار. وبدأ في السر يسحب فلوس من حساب أمه عشان يدفع أقساط القصر ده. المهم إن جوه القصر نفسه كان في مأساة تانية خالص ما كانش لها أي علاقة بالفلوس. زوجته هيلين اتجوزها وهي أرملة لضابط مات في الحرب، بس مع الوقت حالتها بدأت تتغير، بقت مدمنة للكحول، صحتها اتدهورت، أعصابها بقت غير مستقرة. وكان في سر هيلين كانت مخبية عنه من قبل الجواز، مرض خطير جالها من جوزها الأول، مرض كان بياكل في جسمها وعقلها. وكمان زوجته بطلت تروح الكنيسة. فجون الراجل المتدين جدا بدأ يحس إن عيلته بتضيع منه، شاف مراته بتنهار وبتبتعد عن الكنيسة، وشاف أولاده بيبعدوا عن الدين، خاصة بقى بنته الكبيرة اللي عندها 16 سنة، وكان حلمها تبقى ممثلة. بس في نظر أبوها ده مش حلم، ده كان بداية الطريق الغلط والضياع. وفجأة الإنسان دوت لقى نفسه محاصر من كل ناحية،
غرقان في الديون، عيلته بتنهار وبتبتعد عن ربنا في نظره. وجاله ساعتها حل واحد، حل هينقذه من الفضيحة في الدنيا ومن النار في الآخرة. فيا ترى إيه هو الحل ده؟ وقبل الجريمة بأسابيع الأب ده قدم طلب ترخيص سلاح، كتب السبب حماية البيت. وفي صباح يوم 9 نوفمبر سنة 1971 الأب ده وصل أولاده الثلاثة للمدرسة، وبعد ما وصلهم رجع البيت طلع مسدسين وملاهم، واحد فيهم كان يخص والده والتاني كان بتاعه من أيام الحرب. زوجته كانت واقفة في المطبخ بتشرب قهوتها، جه وقف وراها وضربها رصاصة في مؤخرة راسها. طلع بعد كده فوق لأمه، وقبل ما يقتلها راح عشان يبوسها، وبعدين ضربها رصاصة فوق عينها الشمال. بعد كده قعد يستنى أولاده يرجعوا من المدرسة، وكان أول اللي رجعوا بنته باتي 16 سنة وابنه فريدي 13 سنة، وكان منتظرهم فعلا وقتلهم برصاصة واحدة في الراس. وبعد ما قتل زوجته وأمه واتنين من ولاده دخل المطبخ عادي جدا، عمل نفسه غدا وكل وكأنه ما عملش حاجة. وبعدين لبس هدومه ونزل للبنك، قفل حسابه وحساب والدته. بس كان لسه فاضل ابنه الكبير جون اللي هو عمره 15 سنة، كان عنده ماتش كورة بعد الظهر. الأب راح قعد في المدرجات يتفرج على ابنه وهو بيلعب ويشجعه كمان، وبعد الماتش ركبوا سوا وروحوا البيت. وجه حاول يقتل ابنه، إلا إن جون حاول يدافع عن نفسه عشان يعيش، إلا إن أبوه قتله في النهاية. الأب بعد كده نقل جثث مراته وولاده الثلاثة لصالة الرأس الكبيرة، رصهم على أكياس نوم وغطى وشوشهم، وساب أمه فوق في أوضتها، وقال بعد كده إنه ما قدرش ينزلها معاهم لأنها كانت تقيلة عليه. بعد كده بدأ يرتب دنيته، لغى اللبن، لغى الجرايد، وقف البوسطة. بعت جوابات للمدارس، قال إن العيلة مسافرة تزور جدتهم العيانة، وساب أنوار القصر كلها منورة وشغل موسيقى أرغن الكنائسية. العجيب بقى إن جدة الأولاد اللي هي أم الزوجة كانت ناوية تيجي تزورهم اليوم ده، بس مرضت وألغت الزيارة. وعلى مكتبه الشرطة لقت جواب من 5 صفحات مكتوبين لقسيس الكنيسة بتاعته، قال إنه قتلهم عشان ينقذ أرواحهم، وإن اللي عمله ده رحمة مش جريمة، ووضح إن هو ما انتحرش بعد ما قتلهم لأن الانتحار ده هيدخله النار. وفي آخر الجواب سلم ترتيبات دفنهم للقسيس، وطلب منه إنه يعمل لهم جنازة بتكلفة قليلة. المهم تاني يوم بعد الجريمة ديت الأب ده ساب العربية بتاعته في مطار جون كينيدي عشان الكل يفتكر إنه سافر واختفى. وفي أوائل سنة 1972 الأب دوت استقر في دنفر تحت اسم مستعار روبرت كلارك، وبدأ من جديد، اشتغل وبقى محاسب وانضم للكنيسة، نفس الحياة ونفس الشخص باسم جديد. اتجوز تاني ست طيبة اسمها ديولورس، عاشت معاه سنين، وفي سنة 1988 نقلوا نفسهم وعاشوا في فيرجينيا. والقضية بدأت مع الوقت تبرد سنة ورا سنة، والأب ده ملوش أي أثر. عدت حوالي 18 سنة والقضية بقت شبه منسية، لحد ما في سنة 1989 برنامج أمريكي مشهور كان بيعرض قضايا الهاربين قرر يفتح القضية بتاعته. بس كانت المشكلة الوحيدة إن آخر صورة للأب ده عدى عليها 18 سنة، فجابوا فنان متخصص. الفنان ده كان بيشتغل مع الشرطة وعمل تمثال صيني تخيل فيه شكل الأب بعد 18 سنة، والنتيجة كانت مرعبة. التمثال طلع شبهه بشكل كبير. الحلقة دي اتذاعت وشافها الملايين، وبعد أقل من أسبوعين تليفون رن ست من دنفر وقالت إن الوش اللي شافته دوت اللي هم عرضوه شبه جارها روبرت كلارك. الشرطة راحت وواجهته في مكتب المحاسبة بتاعه، لكنه أنكر
وقال إن مش هو جون ليست. الراجل ده فضل ينكر 8 شهور كاملة لحد ما الشرطة قدرت تاخد البصمة بتاعته وطلعت متطابقة 100%. بعد 18 سنة قدروا يمسكوا الأب اللي قتل عيلته بدافع إن هو عايز يدخلهم الجنة. وفي المحكمة الدفاع بتاعه حاول إنه يدافع عنه ويقول إن جواب الاعتراف اللي كتبه القسيس ده اعتراف خاص، المحكمة يعني ما تاخدش بيه. لكن المحكمة رفضت ده وتمت إدانته ب5 جرائم قتل. القاضي وصفه إنه إنسان بلا ندم وبلا شرف. وقال القاضي ساعتها الوقت جه إن أصوات هيلين اللي هي زوجته وألما اللي هي أمه وباتي وفريدي وجون ولاده تطلع للنور، واتحكم على الشخص ده ب5 مؤبدات. جون عاش 18 سنة بهوية تانية لحد ما اتمسك واتحكم عليه ومات في السجن سنة 2008. والعجيب إن البرنامج اللي كان السبب في إن هو يتمسك كان أحب برنامج عنده، والحلقة اللي اتكلموا عليها عنه معرفش يسمعها لأنه كان مسافر وقتها. الراجل ده ساب عيلته من غير ولا مليم لحد ما كنيسته هي اللي دفعت 8 قبورهم، ولما هو مات محدش جه يستلم جثمانه. أما القصر بقى اللي بدأت فيه حكايتنا اتحرق بالكامل بعد الجريمة ب9 شهور. الشرطة قالت إن الحريق ده كان متعمد، بس محدش عرف مين اللي ولع في القصر ده لحد النهاردة. السؤال بقى، يا ترى في نظركم مين الأخطر؟ واحد شر واضح ولا واحد شكله مثالي وجواه شر مستخبي؟ انتظار آرائكم في التعليقات. كانت معكم دعاء، أشوفكم على خير إن شاء الله.